البقاء للأصلح. تلك العبارة الداروينية الأشهر والتي تبدو مألوفة لنا، لكنها على عكس معناها الظاهر لا تنحاز للأصلح بالتعريفات الأخلاقية التي نتصورها، وإنما كانت ترى الصلاح بيولوجيا ماديا فقط. تلك العبارة التي أنتجت كوارث أخلاقية طالما عانت منها البشرية: نظام هتلر، تحسين إجباري للنسل، وتعقيم قسري للآخرين، تنافس استهلاكي محموم، وفلسفات مادية تتتابع على تهميش الإنسان. والحجة الرائجة هو أن البقاء للأصلح. فكما أن الأنواع تتطور وفق الداروينية بتكيف أصلحها مع البيئة، فإذا مددنا الخط على استقامته فإن على البشرية الانصياع للقانون نفسه. فالأصحاء هم من يستحقون الحياة لينتجوا بشرا أقوياء، والمعاقون والمرضى مجرد زوائد بشرية يجب استئصالها بلا تردد. هذه هي بعض آثار الداروينية الاجتماعية التي تجلت في التاريخ الحديث. فلنا الآن أن نرى كيف أثرت فرضية علمية كالداروينية على فلسفات لها تصورها الكامل للحياة فيما عرف بالداروينية الاجتماعية. من البيولوجيا إلى الفلسفة. إن من طبيعة الإنسان أن يكون في صراع مع شيء ما، فيخرج منه بعض الناس منتصرين والبعض منهزمين، ولا يترك المهزومون وراءهم سوى ذرية قليلة، أو لا يتركون ذرية مطلقا، لتكون السيكولوجية التي تنتقل بالوراثة سيكولوجية المنتصرين. في عام 1798 نشر الاقتصادي الشهير توماس مالثوس كتابا بعنوان مقالة حول مبدأ السكان، صاغ فيه نظرية باتت تعرف باسم النظرية المالثوسية أو نظرية نمو السكان، والتي تفترض أن ما يمر به المجتمعات من أزمات اقتصادية ليس نتاجا للنظم الحاكمة، وإنما هو حصيلة الاختلال بين نمو السكان الفائق ونمو الموارد الضئيل. لذا فإن الحروب والمجاعات والأوبئة ستكون الموانع الإيجابية التي ستعيد للبيئة توازنها المنشود. وعلى الرغم من النقد الذي واجهته النظرية، إلا أن ثمة تقاربا رصده البعض بين هذه النظرية وبين أفكار داروين عن الانتخاب الطبيعي، حيث اعتبر داروين أن كل من الموت والهلاك محركات للتطور والارتقاء بصورة عامة. فيقول البيولوجي النمساوي ماكس فون جروبر: وفقا لرأي داروين فإن الصراع الذي لا يتوقف لم يكن أبدا بلا طائل، بل إنه يفسح الطريق باستمرار بين الأجيال ليزيح المشوهين والضعفاء والصعاليك، وبالتالي يضمن المستقبل للأصلح. وهو ما حاولت الأكاديمية الغربية في الأحياء تأكيده ببحوث علمية مشكوك في نزاهتها بجانب الفلسفة، كما يخبرنا بروفيسور البيولوجيا ريتشارد لوينتون في كتابه البيولوجيا عندما تصبح أيديولوجيا. بالطبع لا يحمل كل الداروينيين الرغبة في تصفية المعاقين والأجناس الأدنى، ولكن الداروينية ولو على مستوى تنظيري اعتبرت أن المعاناة والموت وسيلة لتحقيق غاية تطور الكائنات. هذه الفكرة العنصرية المستمدة من الداروينية هي ما احتفى به اليسار الأوروبي على يد ماركس وأنجلس، إذ أصبحت ثورة البروليتاريا نتيجة حتمية تطورية للصراع بين الطبقات. وأيضا احتفى به اليمين الرأسمالي في مفارقة عجيبة لكونه يبرر الصراع الاستهلاكي وتصفية الضعيف والعاجز دون مساعدة أي سلطة فوقية. ذاك أن الداروينية الاجتماعية فلسفة تسهل الحشد والتعبئة لأتباعها بعبارات مثل الجنس الآري، النقاء العرقي، الرجل الأبيض. انتشر مفهوم الإنسان السوبرمان على يد نيتشه، ذلك المفهوم المعبر عن الإنسان الحصين الذي يحارب المثل والقيم من أجل تجاوز عيوب الإنسانية ونواقصها. لكن يبقى السؤال حول تأثير هذه النظرة على الأخلاق. أخلاق داروين. إذا اشتمل الوجود على تصنيفين للأشياء، نسبي ومطلق، فإن الأخلاق لا يمكن أن تكون نسبية بحال، ولكن حسب الداروينية فإن الأخلاق أوسع حركة من المطاط. جيمس مورلاند الفيلسوف الذي يخبرنا أن المذهب الطبيعي يحرمنا الثقة في 3 أمور:
القيم الأخلاقية الموضوعية، الوجود الحقيقي لكرامة الإنسان، والأنظمة المنوطة بتكوين عقائدنا. لما؟ لأن التطور يهتم بالبقاء وليس بالحقيقة. ومن الداروينيين أنفسهم يعلن البيولوجي الاجتماعي مايكل روس أن الأخلاق كما نفهمها ما هي إلا وهم خدعتنا به جيناتنا لجعلنا نتعاون مع بعضنا البعض. أما المؤرخ ستيوارت إيستون فيخبرنا في كتابه التراث الغربي بأنه لا يوجد سبب موضوعي يفسر لما ينبغي على الإنسان أن يكون أخلاقياً أو أن يفعل أي شيء إلا أن يفعله من أجل السعادة التي يمنحه إياها. فأنت أخلاقي بقدر ما أنت سعيد بما تفعله. أو كما سبق وذكر داروين نفسه في مذكراته: إن الإنسان الذي لا يؤمن بالله يستطيع أن يتخذ قانوناً لحياته فقط باتباع البواعث ونداءات الفطرة الأقوى أو التي يشعر أنها الأفضل. وهذا الفخ بين الداروينية الاجتماعية والأخلاق يكشفه بجلاء الملحد ريتشارد دوكنز حين يقول: But to live our lives in a Darwinian way, to make a society a Darwinian society, that would be a very unpleasant sort of society in which to live. ففي عالم يرى الأخلاق هلامية بهذا الشكل، إلى ما يمكن أن تؤول الأمور. الإنسان الشيء. إن النمو الشاذ متزايد السرعة لطبقات ضعاف العقول والمتخلفين يشكل خطراً قومياً وعرقياً داهماً على أوروبا. وإنني أعتقد أنه من الضروري أن يوقف ذلك الرافد الذي يغذي نهر الجنون قبل مرور عام، وإلا أصيبت أوروبا كلها بالجنون. بهذه الكلمات يختصر وينستون تشرشل رئيس الوزراء البريطاني الأسبق رؤية داروينية تم استيرادها في حقل الصراع. فلتستمر البشرية يجب انتخاب أفضل عناصرها، ولينجح الانتخاب يجب إعدام من هم دون الشروط. فالموت السريع للمعاقين والمجرمين والأعراق الأدنى وكذلك ذرياتهم الضعيفة هو ما يقيم التوازن البشري المطلوب. بل إن الأمر بلغ تطرفه الأكبر في قول إرنست هيكل أحد منظري الداروينية الاجتماعية بقوله: إن الفروق بين الحيوانات الأعلى تطوراً والإنسان الأقل تطوراً أقل من الفرق بين أدنى البشر تطوراً وأعلاهم. أي أن الفرق بين الإنسان ذي البشرة السمراء مثلاً والإنسان الأبيض أكبر من الفرق بين الإنسان والشامبانزي. فحتى لو بدت هذه الأقوال مستغربة في وقتنا، فإنها كانت حاضرة يوماً ما، فقضت ممارساتها على ملايين البشر في معسكرات النازية المتطرفة مع خطب هتلر الرنانة التي استحثت الرجل الأبيض للنهوض لاستكمال مسيرته الحضارية على الأرض. ووفقاً لهذه الرؤية كان الجنس الآري يحمل لدى هتلر تعبيراً عن أعلى الأجناس البشرية التي تستحق الحياة. لذا فإن الإبادة الهتلرية شملت كل الأجناس التي رأى هتلر أنها في أسفل سلم التطور، مثل اليهود وطائفة الروما والمعاقين والبولنديين وأسرى الحرب السوفيتية والألمان المنحدرون من أصل أفريقي وطائفة شهود يهو. كانت كلها تجليا للأخلاق الجديدة التي صعدت مع ذيوع صيت الداروينية كفلسفة للحياة، ليتحول الإنسان إلى قطع هندسية يعدم معيبها ويستبقى صحيحها. ذلك الوضع الذي تلخصه كلمات عالم الاجتماع زيغموند باومان حين قال: لقد ولدت الهولوكوست ووقعت في مجتمعنا الغربي العقلاني الحديث في أوج مجد حضارتنا وفي ذروة إنجازنا الثقافي الإنساني، ولهذا السبب هي مشكلة من مشكلات المجتمع الغربي والحضارة الغربية. لكن التجلي الاجتماعي للداروينية والإنسان الدارويني بمصطلح المسيري لم يبدأ بعهد هتلر فقط، فقبل عشرات السنين على يد فرانسيس غالتون رائد علم اليوجينيا أو تحسين النسل البشري تم تطبيق أساليب ومفاهيم الانتقاء على الإنسان لتحسين خصائصه الوراثية والحد من ظواهر الانحطاط في الجينات البشرية، لتمنح السلالات الأصلح بيولوجياً فرصة أفضل للتناسل مقارنة بالسلالات الأقل صلاحية. الأمر الذي أدى في البداية إلى منع زواج المعاقين
وانتهى بتعقيم الكثير منهم في عهد هتلر وفي ثمانينيات القرن الماضي بالصين. وقد لعبت الداروينية دورا مهما في الجدل حول قدسية الحياة البشرية، لأنها غيرت مفاهيم العديد من الناس حول قيمة الحياة البشرية فضلا عن دلالة الموت. وكنتيجة لهذه السياسة فإن الضعفاء الخاسرين في صراع البقاء سيزالون. ونحن بدورنا نسأل الملحدين: هل هذه هي أخلاق الإلحاد حقا؟ ونظرته لقيم الأخلاق